نحاول ندير معكم هاد البويسونس كاملين اللي كاينين، نحاول نوريكم العلاقات ديالهم. عندك اول بويسونس كتكون عندك البويسونس اكتيف اللي كتكون جينيرال ديالهم، هي بويسونس كتساوي لك اف كوس في. هاد الكوس في الا كانت الريزيستونس بوحدها كنعاونو بها اكتيف، كتكون عندك هنا الكوس في واحد، اذا كتولي عندك هي اي في اي. في الريزيستونس كتكون هك اي في اي اللي هي ار فوا اي او كار. كدوز الثانيه اللي فيها الرياكتيف، اللي كتكون عندك الكي رياكتيف كتساوي لك هي اي في اي في سينيس في سينيس في. هاد الرياكتيف كيكون فيها جوج انواع، كيكون فيها الرياكتيف ديال الكوندنساتور وكيكون فيها الرياكتيف ديال الكاباسيتي، وبجوجهم كيكونوا مضادين بعضياتهم. نورمالمون كيكون الا جيتي تحسب بالبوبين، اللي كتكون عندك بوبين كتكون عندك اكس ال، بي دي الكيو ديالها كتساوي الاكس ال، اكس ال فوا اي او كار. وفي ناحية الكوندنساتور كتكون عندك الكيو ديالها، الكيو سي كتساوي لك هي ناقص الكيو اكس سي فوا اي او كار، اللي كتكون عندك بجوجهم كتسمى هي البويسونس كل وحده وشناهما. الا كانوا بيناتهم مثلا كتكون عندك واحد الكي توتال. هاد الكي توتال كتكون هادي ناقصه من هادي، حيت الكوندنساتور علاش كنديرو باش نحاولوا نقصوا من هاد الزاويه دي اللي غتكون فيها هاد البوبينات، اللي كتكون عندك هي كيو مثلا كيو سي ولا كيو ال ناقص كيو سي. يعني ديما حنا كنزيدو الكوندنساتور باش ينقص لينا من الكونسوماسيون ديال البويسونس رياكتيف. من بعد منهم ملي غتجي من وراهم كيكون عندك واحد بويسونس ابارونت. بويسونس ابارونت هاد البويسونس ابارونت، المهم ملي كنكملو حنايا البويسونس ابارونت كاينين جوج طرق. كاينه اي في اي اللي يعني انا الطونسيون جينيرال في الكورو توتال، اي توتال في اي توتال كتعطيك البويسونس ابارونت. وهنا كتكون عندك الثانيه هي بويسونس ابارونت كتساوي الراسين ديال بي اكتيف وكاري زائد بي رياكتيف ديال هادي. ما كتعنيش انها توتال ديال رياكتيف، لا كتعني غير مثلا نديرو هنا هاد كي ال هي واحد وكاين هنا جوج، هنا كدير 12 يعني كتجمع هاد جوج. المهم الا كان كما قلنا انه ما عطاكش بوبين، عطاك غير الكوندنساتور بوحدو، راه كي ديالها كتجي تحط لنا، فهمتي؟ ولا عطاك ال راه كي ديالها كتجي تحط لنا. المهم من وراها كتكون مثلا بغا هو الكيو ال ولا الكيو سي على حسب هما شنو باغيين. كتجي مثلا هنا بعض المرات كيبغي كيو ال ولا كيو سي ولا البويسونس اكتيف، انت ما عطيكش انها سينيس ولا الكوس ولا شحال. كتجي هنا عارفين بان الطونجونت فيش كتساوي هي مقابل على المحاذي. المقابل كيكون هنا الرياكتيف اللي كتكون عندي، يعني كتكون عندي كيو 12 على بي. اذا هنا نقدر نجبد انا هذا وهذا غير بالفي. كتكون عندنا غير في، ما كيكون عندنا لا كورو لا طونسيون لا والو، لا بويسونس لا روندمون لا بويسونس ايتيل لا والو. كتجي كتحسب بحال ما هكا. وهنا كتلاحظ بانه كتكون عندك في على حسب انت الكي شنو باغي. الا كنتي باغي توتال هادي راك ديرها توتال وهادي توتال، يا ولا كنتي باغي هذا بوحدو كيو ديال شي حاجه راك تكون عندك كل وحده ديالها بوحدها ديالها هي النيت. كتجي هنا مثلا بغا نخرجو بي، مثلا بغا نخرجو هنا بي، كتولي عندك بي كتساوي بويسونس اكتيف كتساوي لك هي كتساوي هي البويسونس رياكتيف على طونجونت ديال في. ولا بغينا البويسونس رياكتيف كتكون تساوي هي بي فوا طونجونت ديال في. اما هو في واحد السؤال كيكون حتى الاخر كيعطيني في، هاد في كيقولك جبدها الفي ديال الطوطال ديال لانستالاسيون كامل. اش كتمشي دير؟ كتمشي تاخد انت مثلا فيش كتساوي
إلا جينا طونجونت في اش كتساوي؟ هي الكي على بي، بويسونس رياكتيف على البويسونس اكتيف. الا طلبوا منك هنا الكوس ديال الطوطال، كتمشي تجيب هنا طوطال وهنا طوطال وكتجبد في كتولي عندك في كتساوي هي الطونجونت موان زان باش تعطيك الدوغري، وكتجي كتحط لك كي رياكتيف على على البويسونس اكتيف صافي، كتجبد في. الا طلبوا منك هما في وكتضربها كديرها في الكوس باش تعطيك نتايا الفاكتور دو بويسونس. قلنا الا كان في المعطيات كيكون عاطين لك هما سي، كتجي كيقولك حسب لي البويسونس رياكتيف ديال الكوندونساتور، كتجي كتكتب لي مثلا اللي عارفين حنا هي هادي، وكتكون عندك انت ديال الكوندونساتور هي هادي. كنجيو حنايا نرجعوه شويه اللور باش نكتبو ناقص اي في اي، وكنجي نعوضو اي. اي شناهي اي؟ اي بالاخر هي اي على اكس سي، ياك نضربها ناقص اي، كتولي عندك هنا هي ناقص اي شناهي هنا هي ناقص اي او كاري على اكس سي. و اكس سي شنو كتساوي؟ اكس سي كتساوي ليا هي ناقص يو او كاري على واحد على سي اوميغا. هادي هي الرياكتونس ديال اكس سي، كتساوي ليا هنا الضرب في المقلوب ديال العدد، كتولي عندك هي ناقص يو او كاري فوا سي اوميغا. وكتبقى عندك دابا حنايا ولات عندنا هاد العلاقة هادي، هي كي سي كتساوي لينا هي ناقص يو او كاري. اذا كانت يو او كاري يعني كتمشي هاد الزائد هادي، هاد ناقص كتمشي كتولي زائد عادي، حيت كان زائد ولا ناقص كتمشي، وكتولي عندك مضروبة في سي اوميغا. هنا كيولي عندك الا بغيتي الرياكتونس وكان عندك الكوندوساتور عاطينولك كتخدم بها هو، الا كان عندك باغيين هما الكوندوساتور راه كتجبدو منه، كتولي عندك سي كتساوي ليك هي كي سي على كي سي على اي او كاري فوا اوميغا. هنا هما اللي عطاوك هادي، هما اللي كانوا عطاوك هادي، يعني من هنا كتجبد يا اما كتجبد عطاوك انت جبدتي الرياكتونس ديال السي، وبهاد السي هي نيت غتجبد السي شحال القيمه ديالو، ولا كتجي نيشان هاد الكيو اس اش كتساوي. اش قلنا الكيو اس اش كتساوي؟ واحد طونجونت ديال واحد هاد في جديده، هادي الجديده اللي كانت عندنا ديال فاش كان عندنا بوبيل وكوندونساتور، ملي كنزيدو كوندونساتور كتهبط لينا هذيك الزاويه واحد شويه. مثلا كانت عندنا هنا في القديمه، هذه هي في قديمه كانت عندنا، وملي ضفنا لها واحد الكوندونساتور اللي كان هنا هو عنده الناقص كيجي كنقص من هاد الزاويه اللي كتكون هنا، كتولي عندنا هاد الزاويه جديده، هذه هي في جديده، هذه هي في. اذا حنا فاش كنجيو كنقول بان في بريم اش كتساوي لك؟ هي كيو سي على بي، هاد الزاويه هذه على هذه كتجي كتولي عندنا هي الا بغينا حنايا الكيو سي اش كتساوي؟ الكيو سي كتساوي لك هي بي فوا طونجونت ديال في جديده. وهاد في جديده باش غنلقاوها حنايا الا جينا عوضنا هاد في جديده، مثلا اش كتساوي الكيو سي؟ كتساوي هي البي فوا طونجونت القديمه ناقص طونجونت جديده اللي باغي حنا باش نلقاو هاد في اللي عندنا ناقص طونجونت جديده. اذا الا شديت انا هادي وعوضت هنا غتولي عندنا، وعوضت هنا اش غتولي عندنا؟ السي غتولي عندنا هي السي كتساوي لك هي بي اكتيف طونجونت في ناقص طونجونت في جديدة على يو او كاري فوا اوميغا. هادي اللي عارفين حنا ديال الكوندونساتور. فهاد المرات كيقولك عاوتاني نعطيني الكوس في، جبد لي الكوس في. الكوس في راه كنجبدوه يا اما من البي بويسونس كتساوي هي اي في اي في الكوس في، كيكون عاطينا الكور والطونسيون كنجبد الكوس في، يا اما كتكون الكوس في كتساوي لك شنو هي الكوس؟ كتكون كتساوي لك هي البويسونس اكتيف على ابارونت، والسينيس في
كتكون كتساوي لك هي رياكتيف على لابارونت. في هذا الفيديو هذا غنحاولوا نجبدوا مثلا كيقول لك واعطيني واحد القيمه ديال واحد سي في ناحيه الكي، في ناحيه الكي رياكتيف ديال الكوندنساتور، كيقول لك راه عندنا مثلا كتجبد انت في تمرين اخر ولا هو كيكون عاطيها لك وهو جا من ورا التمرين من ورا قالك عطيني السي وهو ما عاطيكش في ما عطيهاش لك وقالك جبد لي السي. في هذه الحاله هذه الا كان عاطيك في جديده راه عارفين كنجيو ديريكت ونحطوها في العلاقه اللي غنكتبها انا. المهم انا نديرهم بجوج. السي جينيرال كتكون عندك هي اي فوا اي فوا سينوس ديال في. عارفين حنايا بانه السينوس ديال في الكوندنساتور اش كيدير، كتكون عنده واحد الزاويه ديال بي ناقص بي على جوج، وناقص بي على جوج ملي كندير السينوس ديال ناقص بي على جوج كتكون عندنا ناقص واحد. اذا العلاقه كتولي عندنا هي كي ديال سي كتساوي هي ناقص اي فوا اي، وهاد ناقص اي فوا اي كنشدو هاد اي هذا كنعوضو بالوضع اي فوا كتساوي هي اكس سي فوا اي ناقص اكس سي فوا اي. كنجي نعوضو اللي كتكون عندك هي آه كتكون عندك الا كان عندك الوضع هنا كتكون عندك كما كتكون عندك ناقص كتكون عندك زائد اكس سي فوا اي اللي كتكون هنا كنجيو نعوضوها كتولي كتساوي هي اي على اكس سي اللي كتكون عندنا ناقص اي اللي كيكونوا هنا بجوج كتولي عندك الكاري هي اي ناقص سي اي او كاري على اكس سي، و اكس سي اللي كتساوي بالرياكتونس ديالها كتكون كتساوي هي اي على جوج ناقص اي على جوج على واحد على سي اوميغا. الاول كنديرو الاول في المقلوب ديال الثاني اللي كتولي عندك هي كيو سي كتساوي لينا هي كيو سي اللي كتساوي لينا هي ناقص اي او كاري، وهنا عندنا الكاري هنا ماشي مشكل خاص تكون غتولي زائد اللي كتساوي لينا كتساوي لينا هي سي اوميغا. نعاودو كيو سي كتساوي لينا هي اي او كاري فوا سي اوميغا هنا فيك تقدر تجبد سي غير ب بالبويسونس رياكتيف. تقدر تجبد سي كتكون كتساوي لك هي كيو اس على او كاري فوا اوميغا، وهاد كيو سي في الاول شنو قلنا كتساوي كيو سي بالطونجونت. الا بغيتي تجيب الطونجونت شنو غتساوي هي الطونجونت ديال في، حيت كيو سي كتكون عندها واحد كتكون عندها في ديالها اللي كتنقص من الفي اللي قبل منها اللي كتكون كبيره. هاد في كتنقص ليا من ديك الفي الكبيره اللي كتكون كتساوي ليا هي كيو سي على بويسونس. كيو سي شنو كتساوي ليا هي الطونجونت ديال في فوا بويسونس. وهاد في هاد في هي اللي خاصها تكون جديده اللي غتولي عندنا دابا الكوندنساتور كينقص ليا واحد. دابا كاين عندنا واحد الزاويه معينه وجا الكوندنساتور نقص ليا، انا خاصني هاد في هي هادي اللي كتخرج هنا كتكون عندي هنا وكنجي نعوض هادي هي عندنا السي كنجي نعوضها هنا اللي كتولي عندنا هي السي كتساوي لك هي البويسونس اكتيف في الطونجونت، حيت هاد الطونجونت اللي جاءت في اللي عندنا حنا راه في جديده. دابا خاصنا الفي القديمه نقصوها من الفي ديال الكوندنساتور هي هادي.